السلام عليكم إخواني أخواتي. في لا فيديو تاع هاد النهار هذا غادي نحاول نتخطى معكم ان كاي تشارج اللي غيكون كيجمع كاع لي تكنيك اللي شفنا اونصومبل. دونك غادي نحاول نوريكم الكاي تشارج اللي اختاريت بوغ هاد لا فيديو. دونك تشوفوا معايا. دونك خديت واحد الكاي تشارج. دونك شنو تيقول لي une installation électrique est composée de deux moteurs. Donc عندي جوج لي موتور M1 et M2. M1 fait deux sens de rotation ou M2 sens direct. Donc le fonctionnement de cette installation est comme le suivant. Un appui sur le bouton marche lance les deux moteurs en même temps. M1 dans le sens 1 grâce au contacteur KM1. Le moteur et M2 bien sûr dans le sens direct. Donc le moteur M1 continue jusqu'au fin de course C1. Donc une fois qu'on est au C1, il s'arrête pendant 10 secondes. Donc c'est au les 10 secondes et il change le sens à travers le contacteur KM2. Donc il continue dans ce sens-là jusqu'au fin de course C2. Alors que le moteur M2 travaille pendant 15 secondes et s'arrête. Donc شنو معنيت هادشي؟ معنيتو انني من تنورك على البوطون مارش لي دو موتور تيخدموا او ميم طون. دونك كيخدموا او ميم طون. نشوفوا لو فونكسيونمون تاع الموتور الاول. دونك M1 كيديماري دون لو سونس 1 و تيبقى في هاد لو سونس حتى تنقيس في ان فان دو كورس C1. اون فوا كنقيس في هاد الفان دو كورس كيوقف لي بوندون 10 سكوند. بيان سور راه هي اون تمبوريزاسيون غتكون اكثر من 10 سكوند في لاندستري. دونك حنا on va faire juste حين سيمولاسيون غنديرو 10 سكوند. Et après, il change vers le sens 2 grâce à un contacteur KM2. Grâce à un contacteur KM2. Et il continue jusqu'au fin de course C2. يعني تيبقى في sens 2 حتى تنقيسو في C2 ولا تنوصلو C2. Alors que le moteur 2, une fois كنورك على المارش كيتلونسا عندي هاد الموتور هذا وكيخدم pendant 15 secondes. Une fois كتوصل 15 secondes كيوقف. هاد لو كاي تشارج فيه aussi la partie de signalisation. Donc كيف كتشوفوا ici درت une lampe L1 qui s'allume avec le sens 1, L2 qui s'allume avec le sens 2, L3 qui s'allume avec le moteur M2 et L4 qui s'allume lorsque aucun moteur n'est en marche, c'est-à-dire que les deux moteurs sont en arrêt. Donc نبداو نرجعوا le bloc, نرجعوا l'application schématique. Donc في l'application schématique, donc كيف ما ديما تنقول لكم ديما خاصني ندير لا configuration. Donc la configuration وندير la déclaration du matériel كامل ou bien sûr le tableau mnémonique ou contrôle le bloc OB1. Donc le bloc OB1 انا هادشي ديجا درتو. Donc في le bloc OB1 donc غادي نحاول نصغر un petit peu باش كلشي تشد ليا في l'écran. Voilà. Donc في le bloc OB1 غنلونسي. Donc comme il s'agit de deux moteurs, donc غادي نجي ندير deux relais thermiques. Voilà. و غندير l'arrêt. عاد ندير bouton marche. Donc relais thermique. أنا déjà درت la déclaration. Donc relais thermique 1. Voilà. Relais thermique 2. Arrêt. و marche. دونك شنو كيوقع مين كنورك على المارش شنو قلنا كيخدم ليا الموتور الاول في لو سونس 1. دونك غندير ici KM1. فوالا. دونك ابري الا حيت يدي على المارش خاص هذا يبقى خدام. دونك ديكو غيخصني لو مانتيان. دونك ما ننساش المانتيان. دونك ici غنحط المانتيان تاعو هو KM11. فوالا. دونك شنو قلنا بان كيبقى خدام في KM1 حتى لين حتى تنوصلوا لواحد الفان دو كورس C1. une fois كنوصل داك C1 هاد KM1 كتقطع. donc je vais mettre ici C1 fermé. voilà. donc C1 هي مسدوده من غنأكتيفيها غتحل وغتقطع ليا على KM1 et en même temps غتلونسي ليا قلنا C1 غتلونسي une temporisation de 10 secondes. غنكتب هنايا C1. دونك شنو كيوقع باش نعرف لو بلوك باش نخدم اشنو كيوقع من ورا C1 كتوقع اون طومبوريزاسيون. هاد الطومبوريزاسيون فيها 10 لي سكوند. اشنو كيوقع من ورا هاد الطومبوريزاسيون لو موتور KM2 كيخدم ليا في لو سونس الثاني بحال اللي كنقول درت ان روتار
في المارش تاع لو موتور ولا تاع لو سونس الثاني. دونك هنا عندي روتار او مارش، كيف ما ديجا شفنا في لي فيديو اللي قبل، من تيكون عندي روتار او مارش كنخدم بالسيفيرز ولا الايفيرز. دونك الفرق بيناتهم لامبولسيون، هذا كيخصو غير امبولسيون باش يخدم، وهذا كيخصو ان مانتيان يعني يبقى شاد في السيت باش يخدم. دونك حنا غنخدمو بالسيفيرز. فوالا دونك غنجي ندير ici le numéro تاع le bloc de temporisation. Voilà, ici غندير ST5 contrôle alt dièse غندير 10 secondes. Voilà. Donc S5T normalement. S. Voilà. ومن بعد هنايا دونك امين غنأكتيفي هذا، غتبدا لا طومبوريزاسيون تحسب توصل 10 لي سكوند، عاد تخدم عندي لا سورتي KM2. دونك تيبقى خدام KM2 تيبقى خدام. دونك هنا واخا كنديزاكتيفي C1 هاد وتتوصل 10 لي سكوند هذا تيبقى خدام. دونك هداكشي علاش غنختار السيفيرز. نقدروا نخدموا بالايفيرز وندير ان مانتيان، حيت الايفيرز شنو مشكلته؟ اين فوا كتورك اين فوا كنورك ونحيدو كيطفى، سو كيفي ما كيرجعش يحسب لي لا طومبوريزاسيون. دونك خاصني ضروري نفكر في توجور في ان مانتيان. دونك هنايا غندير C2. دونك اين فوا نقيس في C2 KM2 توقف. دابا هذا بالنسبه لو موتور M1. بالنسبه لو موتور M2 شنو قلنا؟ من كنوركو على المارش، دونك توجور غنعاود المارش هنا. من كنورك على المارش شنو كيوقع في المارش؟ لو موتور KM2 se lance en marche، ولكن جيست بوندون واحد 15 سكوند و تيوقف. دونك هنا شنو عندنا؟ يعني الموتور خدام ولكن بغينا او ديبار خدام، ومن توصل 10 لي 15 سكوند يوقف. دونك هنايا كندير فيمب ولا افيرس وحده فيهم. دونك انا غادي نختار باغ اكزومبل فيمب، نختار الفيمب نشوفو. دونك غندير T2. Ici je vais mettre S5T contrôle alt dièse 15 secondes. Voilà, وهنايا غادي نلونسي KM3. دونك لو موتور الثاني خدمناه حنا KM3. دونك جو بونس هادشي مزيان. غنزيد لا سينياليزاسيون. دونك سينياليزاسيون غندير كوم سا. دونك ici مع ال KM1 تخدم ليا L1 فوالا. غنشد هاد لو بلوك نكوبييه كونترول سي ونعاود نديرو دو فوا. باردون اوكي، خصني ندير نكوبيي دو فوا ونبدل هنايا. دونك ici سي KM2 يعني مع KM2 تلونسا عندي L2. KM2 تلونسا عندي L2 voilà. Ou bien sûr ici KM3 غتخدم ليا L3 كالونب 3 فوالا. وقلنا من يكون اون اغي خاص يكونوا كاع لي لومب عندي، كاع لي لومب يكونوا من يكون اون اغي تكون عندي اون لومب خدامه، سيتادير من يكون KM1 KM2 KM3 واقفين شعل ليا اون لومب 4 دونك هنايا شنو غادي ندير؟ اون لومب L4 فوالا. دونك ici غندير دي contacts qui sont fermés. غندير ici غندير KM1 متكتباتش مزيان. غندير KM2 غندير KM3 دونك اي ici غنعاود ندير KM1 حيت بون كتبتها جوج مرات ما غيعرفهاش ما علينا. دونك KM1 فوالا maintenant c'est bien.
Donc je pense هذا هو le programme هو il est bien fait. نشوفو دابا نحاولو نسييو نشوفو واش ça marche واش كاين شي changement اللي خاصنا نديروه ولا لا. Voilà, je pense هادشي اللي كاين. دونك غندير enregistrer tout d'abord وغادي نحاول نمشي انا مخرجه السيميلاسيون. دونك في السيميلاسيون ديما خاصكم تردوا للريزو ام بي اي. غندير او ici غندير باردون ا la sortie à 0.0. Voilà. هادو تاهما bien sûr je vais les annuler. Voilà. Donc là غنشوفوا هادشي اللي كاين. دونك غندير charger وغندير simuler. Ici غنطلع باش نشوفوا en même temps le programme نشوفوا بالحاجة لحاجة. Voilà. Donc هانتوما شوفوا معايا KM1 c'est في l'adresse à 0.0 و L1 في l'adresse à 0.3. Donc غندير exécuter هو le programme days. Donc au départ شنو قلنا إلا كانت حتى حاجة ما خدامة دونك لا لامب 4 هي اللي خدامة. هانتوما كتشوفوا دابا حتى حاجة مازال انا ما خدمت لا موتور لا الموتور الثاني وعندي لا لامب 4 خدامه. دونك غنجي نوريك على المارش هو 0.3. دونك المارش هو 0.3 مارش هو 0.3. دونك من وركت على المارش غنحيد. دونك المارش هي خدمت ليا KM1 او ميم طون شعلات ال1. غنوصل للكائم 1 غتبقى خدامه حتى لين حتى لسي 1 اللي هي 0.4 في 0.4. دونك 0.4 غنوقف 10 لي سكوند. هي كتحسب 10 لي سكوند. من ورا 10 لي سكوند غتخدم كائم 2. ها كائم 2 خدمات هي ال L2 خدمات. دونك هي الكائم 2 اللي هي لادريس 01 وال L2 لا لامب تاعها هي الرابعه. دابا شنو وقع قبيله غنشوفوا هاد فيب حينتي انا لونسيتو. دونك ملي كنلونسي المارش كيتلونسا مع او ميم طون الكائم 3. دونك غنعاود انا في باش نشوفوا غير ايتاب ايتاب. دونك هدرت على الكائم 1 وما هدرتش على الكائم 3. دونك غنعاود نوريك على المارش اللي هي 0.3. دونك 0.3 دونك او ميم طون كيخدم ليا الموتور الثالث بوندون 15 لي سكوند. دونك غنشوفوا 15 سكوند 15 سكوند. فوالا بوندون 15 سكوند وكيوقف. دونك او ديبار مين كنخدم انا المارش كيخدم ليا KM1 و KM3 سو كي في كنلقى ال L1 و ال L3 و لو سونس 1 KM1 و KM3 خدامين. دونك هانتوما غنعاود المارش غتشوفوا. دونك شنو كتشوفوا KM1 KM3 دونك KM1 KM3 خدامين. ها هي ال L1 و ال L3. انا هنايا خاصني ضروري ندير لا غوميز تاع الكائم 2 بالسي 2 حيت الكائم 2 ما غيبقاش خدام الا خدمت في لو سونس 1 ما غنخدمش في لو سونس 2. داكوغ. دونك غنعاود لا سيميلاسيون بور بيان فوار. دونك هانتوما غندير لاغي هو شحال. دونك هو 02. فوالا كلشي وقفتو. دونك رجعت حيت ديكروشيت لاغي ها كلشي خدام. ها ال L4 باردون خدامه. غنجي غندير المارش اللي هي 3 من نوريك عليها او ميم طون KM1 و KM3 خدامين. الموتور الاول والثاني خدامين والسينياليزاسيون لي دو. دونك من بعد غتوصل 15 سكوند هنا غتحبس KM3 والسينياليزاسيون اوسي. باغ كونطخ هنايا غنبقى خدامه حتى توصل سي 1 هي شحال هي 0.4. انا وصلت للزيرو انا وصلت للسي 1. دونك لو سونس الاول ما بقاش خدام وعندي لاغي 10 لي سكوند عادي يخدم ليا السونس الثاني. ها السونس الثاني خدام غيبقى خدام حتى نوصلوا لفان كورس سي 2. اون فوا كنوصل لفان كورس سي 2 راه اون اغيت. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا فيديو هادي. نيزيتي با الا عندكم دي كيسيون نيزيتي با ا مو كونتاكتي. Donc, essayez de abonner à ma chaîne, comme ça, vous recevrez toujours les vidéos que je lance au fur et à mesure. Donc, salam alaikum.